الحل مع الوضع. الفلس نخرني نخر، والله ما انا عارف شو بدي اسوي. بلكي ابو سمير يرأف علي ويعطيني اصرف على هالاولاد. يا رب يا الله، ما ظل من العمر قد ما مضى. ختيرت ختيرت يا ابو سمير. إيه، ابو سمير، عم ابو سمير، عم ابو سمير، كيف حالك يا عم؟ اهلين، صرت عم ابو سمير الحين. انت عم الكل هان. ها حبيتها منك هذه يا ولد. حياك الله يا عم. اما امبارح لما الاولاد طاحوا باحداد الارض مع الغنمات وتطردهم انت وابوك، تعرفش عمك الا وقت الزنقه شو بده؟ يا عم انت الكبير ولازم تسامح الصغير. يا حبيبي اللي بيسوي معروف لازم يلاقي معروف. صحيح. مش مكلوف منك ومن ابوك. عم ابو سمير والله الوضع سيء وانت شايف الوضع على الكل، والله ما في عندي شيء اطعمهم. وشو بدك؟ يعني شوية مصاري اللي استر بيتي. ومن وين بدي اجيب لك يا حبيبي؟ من وين بدي اجيب لك؟ التكية سكرت، وانت بتعرف في فترة معينة بتفتح. صرت عمك الحيني. هي انت عمك الدالة مش محترمه، كان انت ولا ابوك ازنخ من بعضكم ما في. يا ولد يا ولد، بعدين معاك ترفعش ضغطي. ابو سمير لما بيرتفع ضغطه بنجلط، تجلطنيش. اللهم اني صائم يا ابن الناس، انا صايم. بنقول لك كرتوني لعمتك المطلقة، وكرتوني لابوك ولخالك اللي قاعد عن الشغل له سنتين. يلا بتاخذ كرتون انت لحالك، مش كرتونتين، خاف الله. يلا يا حبيبي مع السلامة. يا ولد. هلا عم ابو سمير. وين ابوك؟ ابوي في الدار. اهلين، انا صرت عمك الحين ها؟ عمي عمي، شو احترام الكبير واجب. ما شاء الله عليك، انت وابوك بتحترموا وبتقدروا المعروف. حياك الله يا عم. يلا في المول الاول البلد بتعرفوه؟ بعرفه. مول بيتنا. في 4 كراتين. ما لا ايش الله. لعمة ابوك، الله يرحم جوزها الارملي، الها كرتوني. حلو. ولابوك كرتوني. ولك كرتوني، ولعمتك زهرية كرتوني. غير ما انا جيتك قبل شهر عم ابو سمير قلت لي فيش. يا ابن الناس الله يرضى عليك يا عم، اذا انا عمك وبتقدرني روح خذهن، الدنيا رمضان وهذه اجواء رمضانية. روح يابا روح، روح الله يرضى عليك. حياك الله يا عم. الله يحييك، لا انت ولا ابوك، والله ما بتستاهلوا. اللهم اني صائم، اللهم اني صائم، اللهم اني صائم. ابو سمير، مختار ابو سمير. مين؟ يا ابو سمير. مين؟ تعال فوت. مين؟ السلام عليكم يا عم. اهلين، هو انت؟ انا يا عم، انا. شو بدك؟ انا يا عم داخل عليك. ماني عارف انك داخل علي، ها طالع علي. يا عم انا واقع في مصيبة وما حدا بحلني الا انت. مصيبة زي مصيبتك لما جفلتي من النوم؟ ابو سمير انا ابني في المستشفى وبدي شوية مصاري اروح اعالجه. وطيب والمعنى يعني؟ يعني بما رزقك الله اعطيني. بما رزقني الله؟ وانا قالوا لك عني تكية؟ مش انت المختار وكل الصدقات عندك؟ ايوه بس في رمضان يا حبيبي، خلص رمضان قوم روح. يا ابو سمير ما انا يعني هي بس الصدقة على المسلم في رمضان وغير رمضان فيش؟ يا اخوي من بدي اخلق لك انا؟ الناس بتعطيني اوزع للفقراء والمساكين والتنابل اللي زيك في رمضان. قوم روح. ومسوي حالك مختار بلد على ايش طيب؟ بقول لك قوم روح يا ولد، انا كرهان اخذ، كرهان الم المصاري والكراتين، ماني ثلثين هنري، والله يجعلك السطر اللي يسطلك.